السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله راح نديروا مع بعض وصفه الكبده المشرمله بدون طماطم. اذا راكم تشوفوا كان عندي هنايا الكبد تاعي، قلعت لها كاع هذاك الشحم، كاع ديك الخضوريه هذيك تاع المرارة ثاني قلعتها بالخدمي وغسلتها غاية بالخل وقسمتها الى قطع كما راكم تشوفوا. درتها في مقلاة وضفت عليها زيت وقليتها لمدة 5 دقائق، ثم ضفت عليها نص حبه بصل قسمتها الى قطع، نص حبه تاني فلفله قسمتها الى قطع صغيرة، ورابيت عليها حبه توم كبيرة. الا عندك توم صغير ديروا 2 حبات توم صغار. بالنسبة les épices درت شوية ملح، شوية سكنجبير، شوية كركم، توابل الدجاج ودرت شوية كمون وشوية ملح، ومرقتها بالماء. يعني هنا ماء بارد عادي. اللي بغا دير بالكاس ديري نص كاس، ولا بغا ديري بالفنجان تاع القهوة ديري فنجان تاع قهوة، نقصي عليها وخليها طيب وتتحصلي على هذا الطبق الرائع. ما تنسوش الاشتراك في قناتي وما تنسونيش بلايكاتكم، ومع السلامة.